بسم الله الرحمن الرحيم. حميم والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة. إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم. السلام عليكم، اهلا بيكم في فيديو جديد. النهارده باذن الله هنعمل فلوج جديد. بقالنا فتره منقطعين بس باذن الله هنكمل، لان كان عندي شويه بس ظروف كده في المذاكره وكده، وكان عندي برضو شويه مشاكل في الشغل. فقلنا بقى ايه، نبدا على طول عشان ما نطولش، ويلا بينا. الناس في غفلاتهم ورحى المنية تطحن. الموت لا يجامل أحدا، والموت لا يعرف سنا، والموت كذلك لا يعرف مكانا. الموت يأتيك في أي وقت وفي أي مكان. فبينما أنت يا مسكين على حال لا يرضاها الله عز وجل، إذا بك تنظر فترى شيئا لم تعتد أن تراه في هذه الدنيا. ترى شيئا عجيبا لا يشبه المخلوقين الذين تعرفهم، فأردت أن تصيح تنادي أهلك، فإذا بلسانك قد عقد. احنا تقريبا خلصنا الحاجات اللي بنعملها الصبح، بس عايزين نتكلم بس عن فكرة جاية في دماغي جدا عايز اقولها. بلاش ابدا ان انت تقارن نفسك بحد. اوسع حاجة في حياتك ان انت تقارن نفسك باي حد في الحياة حرفيا، لان مهما كان انت، هو عنده ظروف وانت عندك ظروف، انت عندك امكانيات وهو عنده امكانيات. حرفيا انتوا مختلفين في كل حاجة. ظروفك غير ظروفه، امكانياتك غير امكانياته. كل حاجة في حياتك انت ربنا خلقك، انت موجود بالحاجات دي، انت معمولة لك انت. زائد ان انت رزقك هو رزقك، هو الله اعلم انت رزقك ايه وهو رزقه ايه. احنا بنحاول ان احنا يعني نتعب عشان ربنا يرزقنا التوفيق. فهمني؟ فبلاش يا جماعة فكرة انك تقارن نفسك بأي حد. يعني انت، زائد ان احنا بنبص على البذرة النجاح اللي ظهرت، انما هل احنا شفنا المراحل اللي قبل كده؟ اللي هو انت كنت بتتعب، مفيش حد بيشوفك وانت بتتعب، كله بيشوف لما انت بتنجح وبتظهر مرة واحدة. ده اللي انت بتظهر فيه، انما محدش بيشوف تعبك. فانت دلوقتي اتعب، ويعني اتعب وخليك مع نفسك، مرة في مرة هتلاقي ربنا كرمك. فاهمني؟ فالنقطة دي كنت عايز اتكلم عليها. أعطيك نصيحة العمر: لا تتحدث عن كل ما أعطاك الله أمام الجميع. بعض النفوس مريضة قسما بالله، وبعض الأعين مسمومة، وبعض القلوب سودة. حصن عطايا الله سبحانه وتعالى لك بالحمد والدعاء، وأرجوك ركز على هذه. حصن عطايا الله سبحانه وتعالى دائما بالكتمان. لا، المفاجأة هتبقى في كم هائل من الذنوب اللي ما كانتش تخطر على بالك أصلا، اتجمعت على بعض كلها زي الجبل واتحطت في ميزان سيئاتك. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إياكم ومحقرات الذنوب فإنهن يجتمعن على الرجل حتى يهلكنها. عارف يعني إيه محقرات الذنوب؟ الحاجات الصغيرة اللي ما كانش يخطر على بالك أصلا إن هي ذنوب. كنت ماشي في مرة وعينك وقعت على واحدة، فضلت باصص لها شويه وبعدين كملت. كنت قاعد مع اصحابك وجت سيره واحد صاحبكم، فقمت اتريقت عليه واغتبته وانت مش واخد بالك. وانت في ثانوي عملت صوت والمدرس واقف وضحكت عليه الفصل كله، وهو راجل كبير في السن عنده اولاد اكبر منك، لكن اضطر يبلعها ويعمل نفسه ما سمعش عشان منظره قدام نفسه وقدام الطلبه. واحد صاحبك اشترى حاجه جديده، قلت له تلزمني دي يا صاحبي، وقمت واخدها منه بسيف الحياه وهو اتحرك وسابها لك رغم انه مش مسامح. يا قوم
وأحللنا به بلدة ميتا كذلك الخروج كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد وقال قرينه هذا ما لدي عتيد ألقيا في جهنم كل كفار ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد قال قرينه ربنا. عايزين برضو نتكلم عن فكرة المثالية. هو انك مش لازم تكون مثالي في كل الاوقات. يعني انا مش لازم اكون مثالي في كل الاوقات واعمل كل حاجة بافضل شكل واحسن شكل ممكن اعمله. ده مش بيحصل في معظم الاوقات، ولو حصل ده بيبقى بيخليك تعمل الشغل جزء مثلا بتعمله حلو بس بتنقطع كتير. يعني بيخليك تعمل الحاجة بس بتنقطع كتير. المقولة دي جميلة جدا، هي المقولة بتاع قليل دائم خير من كثير منقطع. المقولة دي جميلة جدا. انا لو عملت الحاجة حلوة اللي هي بشكل مرضي، يعني مرضية، مش لازم تكون بيرفكت افضل حاجة، بس انا دائم على الحاجة دي وبعملها على طول، افضل بكتير من ان انا اعمل افضل حاجة والحاجة التقيلة جامد بس مش ملتزم بيها جدا ومش بعملها على طول. ودي حاجة جميلة جدا ان انت تكون بتعمل الحاجة على طول بس مش لازم تكون افضل حاجة. يعني انا مش لازم اجيب افضل حاجة. ولو انت طبقت الحاجة دي في حياتك كلها حرفيا هتلاقي ان انت حاجات كتير بتبقى بتبطل فيها كتير ومش بتعملها سبب واحد بس، وانك انت عايز تكون مثالي في الحاجة دي. مش لازم تكون مثالي في الحاجة دي، مش لازم. طالما انت عملت حاجة مرضية خلاص. يعني في حاجات مش لازم ان انت تكون مثالي فيها اصلا. انت بتعمل حاجة بتخليك تكمل بس. يعني انت عايز تعمل حاجة تخليك تكمل. يعني انت عايز تعمل حاجة حلوة في نفس الوقت وبتخليك تكمل على طول ما تنقطعش فيها. دي حاجة مهمة جدا لازم تاخدها في الاعتبار. ولو انت مشيت بالمبدأ ده في سواء بقى في مذاكرتك سواء في اي حاجة حرفيا، هتلاقي نفسك انك بتعمل الحاجة. طالما الحاجة انا عملتها مثلا لحد نسبة فهمي، مش لازم ان انا اعمل في اليوم تاسكات مستحيلة. مش لازم اعمل كم تاسكات انا عارف ان انا مش قادر اخلصه.
لا، انا بعمل الحاجه اللي اقدر اخلصها. طب انا خلصتها مثلا وباقي وقت عايز تشتغل فيه، اشتغل. لقيت نفسي انا مش قادر اصلا، يعني انا في الوقت ده في اوقات انا مهما كان عندي وقت، يعني مهما كان الوقت بالنسبه لك فاضي بتلاقي نفسك انت مش فاهم. مهما جبت شرح مهما عملت انت مش فاهم، لان انت مخك اخره وقف. يعني مخك اخر استيعابه في الوقت ده انت خلصت خلاص في التاسكات اللي انت عملتها. تيجي تاخد حاجه تانية ممكن مش هتفهمها، مليون في المية مش هتفهمها، ولو فهمتها هتكون فاهمها بنسبة صغيرة جدا، يا دوبك تنام هتنساها اصلا. فاحنا عايزين يا جماعة نقتنع بالحاجة دي، عشان الحاجة ديت حرفيا لو انت شلتها من دماغك هتنجز حاجات كتير جدا جدا جدا، هتفرق معاك جدا جدا. فنصيحة مني، حاول تخليك بالمبدأ ده في حياتك، لان ده هيفرق معاك جدا.